صعبتيها علينا بزاف. الزابيري يهدي زوجته 4 خواتم داخل صندوق كتب عليه أنتِ نسائي الأربع. با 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 با. الزواج ديال الزابيري داير ال buzz في السوشيال ميديا وخلق بزاف ديال المشاكل. دابا أي وحدة تزوجات ولا تخطبات غتفرض على راجلها يشري لها 4 ديال الخواتم باش حتى هي تفرح وتقلد هاد الناس هادو اللي راهم كاينين في السوشيال ميديا، حيت راه كاينين واحد النوع ديال البنات أي حاجة يشوفوها خصهم يديروها، وإلا ما درتلهاش بحالهم، إلا ما درتلهاش بحال دوك الناس اللي داروا ديك الحاجة، يعني أنك ما احترمتهاش، ما بغيتلهاش الخير، ما بغيتش تفرحها، أنت إنسان ما مزيانش، وا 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 وا. وهذيك 4 ديال الخواتم قصد بها بأنك عمرو نتزوج عليك لا الثانية لا الثالثة لا الرابعة، أنت هي زوجاتي الأربع. هذه راه كبر بها وعطاها واحد القيمة كبيرة، وفي نفس الوقت خسر فلوس صحيحة في هاد الزواج، حيت باش تشري 4 ديال الخواتم كل واحد شحال داير راه ميزانية، وبطبيعة الحال الرجل المغربي ديالنا ما غاديش يقدر لهاد الشي، وغيشوفها من الصعوبات اللي ولات في الحياة. أصلا الزواج صعب وزاد صعبو هاد الزابيري هذا. إيوا الله يدير شي تاويل مع هاد الناس.